كيتقطع ليكم التنفس في النعاس كلوا الثوم قبل ما تنعسوا. علاش؟ حيت الثوم فيه شي حوايج علاجيه عجيبه. قبل ما نقول لكم عليها نقول لكم بعدا النوع المناسب ديال الثوم. ما تاكلوش الثوم خضر كيهيج لكم المعده، كلوه على شكل بودر ولا على شكل فانيد، او لا كلوا الثوم الكحل هكذا ما غاديش يضركم في المعده. الثوم كيعاون على النعاس حيت كيهبط لينا الطونسيون حنا ناعسين، وكيرخي لينا الذات نتاعنا، كيهدئ الالتهابات حيت هو عنده خاصيه كينقص الحريق، وحتى صعيب الانسان ينعس بالحريق. الثوم كيفاش كيحسن من التنفس في النعاس؟ كيعالج البلايص اللي وارمين في النيف، حيت هو اصلا مضاد للالتهاب، كينقي الفطريات في الجيوب الانفيه، هكذا كيتحلوا الممرات، كيسهل وكيتحسن التنفس.